هذا مسلسل تافه في هذه الدولة السعيدة، مسلسل تافه هذا ديال الحكومة السابقة، الحكومة الجائيه، فهمتني؟ الموضوع باين للناس اللي كتفهم وتتهضر بالواقع، ماشي الناس كتبدا كتخبى وكتهضر بشعارات اللي هي خاوية. فهمنا؟ المشكل عندنا هنا هو انه اي واحد تيطلع لشي بلاصة نبداو حنا بالمقدم، ما نوصلوا حنا كاع رئيس الحكومة تتوحلي انت مع المقدم. حقوق اللي هي ديالكم اللي كتجي تبغي تسوليه خصك تدوري معاه وخصك ما عطيش ديري ليه. وما لو وصلنا لرئيس الحكومة، رئيس الحكومة كون كان بنادم ما عنده ما يدير بهذه الحكومة، لانه هو واكل النص ديال الاقتصاد ديال هذه البلاد هذه قبل ما يكون هو رئيس الحكومة. وهذا الشيء ربما الناس كاع كتعرفوا. الا هما الاخوان اللي كيطلعوا للحكومة، الحكومة كتطلع. واش الميريكان وما عندها 66 حزب ولا اش داكشي؟ لا يعقل، لا يعقل هذه الطريقة باش غادي هذه البلاد هذه راهي الهاوية. تنضحكوا على ريوسنا تنقولوا المونديال وكاس افريقيا وداك الشيء كله يا اخوه خاوي. حنا ما يمكنناش نمنعوا العيد الكبير ونتبعوا حنا المهرجانات، ما يمكنش، لا يعقل باش اننا نبقاو حنا في هذه التفاهة هذه، تنحرموا ما حل الله وتنبقاو غاديين في الخوار الخاوي. ها هما كاع نقولوا هذه الحكومة شنو دارت؟ شنو دارت هذه الحكومة؟ هذا اللي بغى يقول لك لا خدمات قبل من الحكومة الاخرى، ما كايناش شي حكومة، ما كاين اللي يطلع لشي منصب تيبدا تيخطف وما تيشبعش. حنا عندنا وزير العدل اللي بدا يتنفخ علينا حنا يقول لك بانه هو عنده الفلوس. منين جاوك هاد الفلوس انت باش تقري هاد ولادك هادو؟ لا انت ولا التابعون والتابعات. الانسان هو يتقي الله في نفسه شوية. هاد الناس هادو كلهم ما عندهمش ايمان، غرام ديال الايمان بالله ما تيكسبوه، لانه كل كانوا تيكسبوا الايمان ديال الله تعالى كل شيء غادي يتيسر وكل شيء الخير والخمير. حنا الدولة راه معروفة علاش مبنية، مبنية باننا حنا عبيد ديال فرنسا وباقيين خدامين عليها الى يومنا هذا. تيقول لك الاستقلال، ملي الاستقلال علاش باقي كل شيء بالفرنساويه وباقي؟ حنا واحد القوم منافقين من كبيرنا حتى لصغيرنا، وتنتحدى اي واحد بغى يناقش معايا هذا الموضوع هذا يجي يقعد معايا الدولة. ربما راني بالغت في الموضوع وهذا الشيء راه تنعرفوا به راه تيقلق شي ناس، لانه الحق حنا ما تنقبلوش. حنا واحد الشعب، حنا شعب مغربي منافق، تنأيدوا الظلم، الظلم تنبداو نشوفوا فيه وتنأيدوه مازال، وتيتحاب لينا حنا واش فاهمين وواضحين. حنا راه لا شيء من هذا الشيء كله بنت الناس، واسمحي لي الا قلت بهذا الشكل هذا.